دخيل احبابي. سم الله عدوك، مسيت بالخير. وش بنسمع منك طال عمرك في هالليلة اللي كلها شعر وحضور الشعر؟ القصايد انها الواحد يحتار وش الموضوع، ولكن ارى ان الموضوع الحفاة والفصيحة يمكن الربع تطرقوه. فيه قصيدة لو انها يمكن قلتها في كذا مجال. إيه. لكن ما ادري، كان ابو فواز يطالب بقصيدة. قصيدة تلبل، ودنا نسمع في البدء. ابشر بالشعر. يا لك تسلم. يقول يا الله يلي عال من كل ما بي، طالبك تفرج عسرها بالتياسير، دنيا لها في كل يوم ابتلابي، والشر من نفسي ومن فضلك الخير. يلي تحاسبني بيوم الحسابي، عني على بدع البيوت المشاهير، من بعدها يا سامعين خطابي، للشوق تعبير وللقاف تسخير، ويسوقني شوقي الحب انصطابي، سوق المحيل اللي يسوق المظاهير، ما هو بعشق ام الثمان العذابي اللي تماري زينها في الغنادير، شوقي مجاهي من هواها غدابي، تسريبها جوسي وكل التفاكير، الله على اللي مثل خفق الغرابي اللي عليها يعجزن التعابي، سند الغوارب ما رقاتها الرقابي، والراس طافح ولا ذاني كوافير، فنس الخشوم من السلات العلابي، والحيها جرد تفوق الأشابير، تبرى العملي عليها الزهابي، وظهورها من فضل ربي مزابير، فجح مواطيها تبوج الترابي، جل العبود ان بعدات المشاوير، لروح التشديل صم الهضابي، واللي قبلت كانها تسوق التباشير، تركي على كبد الحسود الحرابي، واللي قناها ما يحسب المخاسير، واللي ينكف المقياض والجو طابي، وارزم بعير الشول في هدة الطير، والبدو يحصون الدهر بالحسابي، وان سمعوا العساس راحوا مداوير، يرجون سلم في بطون الشعابي، وارض حيت من عقب لوف المعاصير، لنشت عليها مردفات السحابي، والبدو قاموا يذكرون الشخاتير، في خايع عله عظيم الثواب، تومي ذا عاذعه بروس النواوير، يطرب لها عود من الوقت شابي، هذيك خلفات وهذه معاشير، تضوي مع الحيران قبل الغياب، خضر السماري عقب سهج المخاضير، لا فاوقت ثم بادروها الشبابي، خطلان الايدي مكرمين الخطاطير، عطيفها عن كل زاد وشرابي، ترعى زماليق الوسوم المباكير، ينساق في مجلس عزيز الجنابي، اللي يرحب لالفوها المسايير، قرمن وتعناله وسوق الركابي، يضرب جلال السمر فوق الجثامير، وفنجال كيفن مثل وصف الخضابي، يدرج من حلوق الدلال المباهير، ومقداعهم من راهيات العيابي، تمر الخلاص اللي سوات الدنانير. حبيت أعبر غايتي في كتابي، ولا حصل من غايتي حبة شعير، وإن كان تنشد ويش شف الحبابي، شفه على شف الرجال المناعير، على أمراض النفس أداوي مصابي، وسير الأقدام ما دامت تسير، لو لامني في طرقتي كلها بي، الطيب ما يستنقده نافخ الكير، والهرج ما بين الخطأ والصوابي، والفكر مثل الدلو في جمة البير، صلاة ربي في نهاية جوابي على نبي قاد الأمة بتكبير. صلى الله عليه وسلم. صح لسانك. صح. بيض الله وجهك يا أحبابي، قصيدة تنجز لو صح لسانك. صح أبدان الجميع. عبد الهادي يا الجليل، الله يدومك، مسيك بالخير. مساك الله بالنور. نبي شعر يا عبد الهادي الليلة. أبشر. يقول يعرف الرجال باسمه واسم جده وابوه، وفعله الطيب لي الله على الطيب ومرة، وانت رد يخلف الله على من خلفوه، نعمه. وانت رد يخلف الله على من خلفوه، اسمهم ما ينفعه لو مع اسمه يذكره، كم صبي من موارث رجال ورثوه، كاسبين الطايله بالسنين المعسره، حزموه لا تندر مع اللي حزموه، نعمهم يحرم على شاربه ما يقدره، وكم صبي من عرب وصلهم ما عربوه، لا بغى يفخر بهم ما لقاله مفخرة، اعتلى صيته وكل الرجاجيل عرفوه، ذمهم يكرم منه ما يمس له شعره، والظروف احكام قبل المعاتب والشروع، والمواقف تختلف والامور مقدره، ما قف انت تحسب حسابه رجال ووقفوه، كل منهم يبذل اللي معه ما يذخره، وما قف الا وقفوه الرجال استسهلوه، يقصرونه والكلام المطول تقصره، من يعلمنا على سلومه ان علموه، ان حنا في غنى وطلبوها المعذره، نعرف اللي ما يعرفه ونمشي ما نتوه، مع دروب الميمنة لاحتدال الميسره، قدرنا عالي ولا نذكر اللي طمنوه، والرجال نشوف هجبال محد نحقره، وانت تصرف بالذكاء والرزانة والنبوه، وانت غاضى عن بعض ما نشوفه ونطمره، وانت جاهل بعض الأحيان كان فينا سفوه، ويتبين مو ورا صافي المغثبره. من يقدرنا نقدره تقديره لأخوه، ومن يجاملنا نجامله قدام انظره، ومن يعادينا نعاديه والكل حربوه، ما يحصل ضدنا له نصير ينصره. نكتفي بالقدر هذا لتوضيح الشبوه، ما نخص أحد بعينه رجل ولا مرة، من رضا نرضيه لو ما لفضله فضفوه، ومن زعل في دور أقرب جدار وينجره. ما خلقنا نرخي الروس ونعبد الوجوه، نعبد المولى ونحمد عطاه ونشكره. قال هل لا رجل الرجاجيل اسمعوه، من يصم اذنه ولا يستمع ما يجبره. ان فهم وما فهم قلعته لا رحم ابوه، قلعته خير وخيره وفرقها خياره. سلامتك. صح لسانك، صح لسانك. ابو فواز عندك المايك، نبي نسمع شعر ابراهيم بن مبيع. يالله يلي مقامك فوق عرشك مجيد، يا كاتب ارزاق عبدك في مكاتيبها، اما خلقته شقي ولا خلقته سعيد، ولا ادمي في حياته جاهل غيبها، تجعل لنا من فعول الخير عندك رصيد، في ساعة كل نفس ينكشف عيبها، نتبع هوى النفس ونجيها على ما تريد، ما ندري انها تخادعنا بلاعيبها، ونقول متع شبابك دام عمرك مديد، واليوم روس الشباب مبين شيبها، لا راح ذا اليوم جاء بعد نهار جديد، والناس بتموت ما تمت مطالبها، تموت غاياتها لحشرجت في الوريد، وتعيش ما دامت الأقدام تمشي بها، درس الليالي تعلم منه حتى البليد، والناجح اللي كباه الله مخاليبها، ما بين حظ الردي وبين راس عنيد، تعبت نفوس الرجال وخاب تطبيبها، ضمد جروح وقتي بالرجاء يا سعيد، ونكبر هقوتي في اللي بلانيبها، وانا على النية العليا وشوري سديد، ومد يمناي لا مديت واعطيبها، ويا هادس الشعر عطني من سمان القصيد، انا هواي السمينه وانت تحريبها، لهقوة فيك لا زاد الظروف تزيد، بين الرجال الزحول افخر ومريبها، لله در النشيد اللي على اسمها نشيد، اللي بيوته تهولت بتعاجيبها، مثال شعر القعيمه والزلامي رشيد، ابياتهم كل ما مرت فرق طيبها، هالمنهج في الجزاله ثابت ما يحيد، لما تحاكوا بها كلنا يغني بها. الشاهد من الكلام ان القصيد الفريد سلعه ولا كل شاعر يقدر يجيبها، واختامها يلا الغفران يوم الوعيد، في ساعة كل نفس ينكشف. صح لسانك.